السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، كنا نتحدث عن 3 مستويات للغة العربية. ما هو مستواي في اللغة العربية؟ كيف أعرفه أنا؟ سنتحدث اليوم عن الجواب عن هذا السؤال إن شاء الله. إذا أردت أن تعرف مستواك في اللغة العربية، أولاً أن تبدأ إلى استماع الكلمات القصيرة، فإذا وجدت نفسك تفهم بعض ما يقال ولا تفهم كثيراً ما يقال فأنت مبتدئ، وإذا وجدت نفسك تفهم كل ما يقال ولكن لا تستطيع أن تعبر عما سمعته وعما فهمته فأنت في المستوى المتوسط. وأما المستوى المتقدم هو عندما تفتح مقالا عربيا أو كتابا عربيا أو تستمع إلى نشرة الأخبار العربية، تفهم ما يقال وتستطيع أن تعبر عما سمعته وعما فهمته فأنت في المستوى المتقدم. بعدما نحدد المستوى نختار الأوقات للاستماع إلى المستوى الذي نحن فيه. إذا كنا مبتدئين فنذهب إلى سماع الدروس والنصوص التي تكون للمبتدئين، وعلى هذا المتقدم والمتوسط. وسنأخذ درسا جديدا في لقاء جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.